حمبك جبد لي les modèles، سمعني، راهم باقيين نوريهم لكم. اروح اروح اروح، شنو نقدموش ليك اليوم النهار؟ حبابنا السلام عليكم، مرحبا بكم boutique Free Top تاع كناصر. حبابنا toujours مع جديد، ها السلعة كاع اللي درنا لكم والله في الخميس راهي متوفرة. ولا كاينه حاجة جماعة ما تجوش retard و ça y est déjà هذه راهي في الكمال. ها راه باقي حبابنا يبقى تكونوا عارفين شا كاين. هذه فيها تاع les couleurs، هذه فيها ال rose وال noir تاعها. ça y est 350 كاع في ال original حبابنا. سبيدر مان، ها les modèles، ها les modèles. زيد زيد وريني الله يحفظك زيد. جماعة السلعة نقية اوروبيه، qualité شابه، كلشي كاع شا كاين. ها خويا ما تزعمش، ها زيد زيد. sport. جماعة les marques راهم باينين غير européens. قولوا لهم quantité شحال. اش راه كاين جماعه، يبقى تاكتيفو تكونوا عارفين شا كاين. ها ما شاء الله، ها الدعوة راهي معمره. ها ما شاء الله، ها حنبك وري لي هنا شرا باقيكم. ça y est وصلت والو، هيا c'est bon. شرا باقي حبابنا، ça y est اكتيفو ما تلقوا شرا خاصكم. جماعة كاين اللي جاو ومشي يقول les pointures، غير باش تكونوا عارفين les pointures ما فيهمش كاع ال série، كل موديل شي يدخل فيه. par exemple هذه شحال؟ 35، 34، 36، تعاود تدخل في موديل واحد اخر 33. تما كي تجو جاي ما تبازوش غير على موديل، تعرفوا بلي راه كاين les modèles، عندكم le choix. ها هذا السلعة راهي كاينه ما شاء الله، خير ربي راهي تاع سلعه. ها زيد شرا عندنا، ها جديد، ها جديد حبابنا، ها les modèles. جماعة كاين ندير لكم في التصاوير، كاين ندير لكم في الفيديو، كل موديل كي راني داير له. ها اللي خاصها كيما هكا طالعه. جوليا جوليا الله يحفظك، صباح الخير، راني جاية الله يبارك، سلعه تتكلم مشيئة الله. الله يحفظك ومرحبا بك. ها السلعة جماعة، ها في ال original كاع كيما دارت، ها كاع اوروبية، كاع اوروبية. ها السلعة، ها السلعة. صاي جماعة، هيا ما نطولش، غير اللي راهي تما راهي كاع مع بعض. شوف غير نوريها لهم الله يحفظك. ها جبتها لنا، ها عندك كي دايرة في الديزني، qualité كلشي عندك كي دايرة. جماعة مرحبا بكم، نهاركم مبروك والسلام عليكم. سفيان يضرا la page رانا درنا لك les j'aime. الله يحفظك اسراء، ربي يحفظك، عاونتونا على بالي البارح قلشتونا ب les j'aime و les commentaires، الله يحفظكم كاع بالبزاف كاع. S'il vous plaît les bottes fillettes راه كاين pour fillettes، راه كاين les bottes جماعة. ها ال bottes ها شرا عندنا تاع garçon صحة، هما les modèles منا. زيد اسمح لي تشوف ال fillettes، ها شرا عندنا هادو كاع fillettes. مازال نزيد نوريكم، مازال. ها هادي السلعة LC Waikiki، ها هادي 220 mille، 220، فيها من 21، لا من 21، ها هادي 21، من 21 ل 27. كاين 35. حتى 35. حتى 35 صح، ها 38، ها 38. ça y est هذه شابه خفيفة، هذيك حطيناها في العقيد وكملت العقيد، كملت له. اش راه عندنا؟ بولو 250، 250، ها هادي 250. معليش خليهم كاع، حنا ça y est نعرضوا كلشي. قلت له خليه فصل بلا ما نكملوا les clients، علق لي راه. ça y est باش ça y est نكملوهم نقلعوهم ان شاء الله. ها هذا ça y est حبابنا، هاد حنبوك رد له هاد السلعة هادي كاع ردها لك. جماعة جديد يوميا، ها ما شاء الله كاع سلعه اوروبية. اللي كانوا يحوسوا على الاديداس رانا حطينا، مرحبا بكم. زيد اسمح لي علق له تما، علق له les modèles اللي بقى. جماعة ها ال bottes 350، ها ال bottes fillettes اللي كنتو تسقسوا عليه، اش راه كاين. ça y est هيا حبابنا ما نطولوش عليكم، نهاركم مبروك والسلام عليكم. تفضل.